السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. فاصل الشهري جمعني حديث مع المدرب القدير للوداد البيضاوي المغربي فوزي البنزرتي. سألته على حقيقة خيانته للنادي الافريقي بعد ما وعد النادي الافريقي باش يدرب الفريق، اخل بوعوده malgré هيئة المدير النادي الافريقي وافقت على طلبات الكل اللي وضعها سي فوزي البنزرتي. فوزي البنزرتي في تصريح حصري لراديو ماد لبرنامج ديما سبور اليوم الخميس يقول اليوم السبت، يقول لي مانيش غدار باش نهرب من الوداد المغربي، ونحب نسأل مسؤول النادي الافريقي وينكم وقت انا مرتاح في تونس، وقتها بجلتوا عليا مارشان الله يرحمه وينعمه. ما كيف يقول فوزي البنزرتي انا عندي bon تسريحي مع الوداد قيمته تفوق 200 ألف دينار تونسية. يقول هل أن النادي الافريقي كان جاهز المسؤولين نتاعو باش يدفعوا هذا البند التسريحي ام لا؟ يقول لك انا شرف ليا باش ندرب النادي الافريقي، والنادي الافريقي من الجمعيات الكبار اللي دربتها ونجحت وتوجت معاها، واليوم كنت مستعد، لكن مسؤولين النادي الافريقي اختاروا الوقت الغير المناسب. يقول لك انا كي مشيت المغرب وقت لقيت دعوه من رئيس النادي على اساس مانيش باش ندرب الوداد في عطله، انا مشيت بحذاه خاطر صديقي، قال بعد ما تعشينا قال له فوزي غدوه روح عندك ماتش. قال له ماتش شنو؟ ماتش شنو؟ قال له مال علاش عيطت لك؟ قال له عيطت انت صاحبي جيت ليه خويا؟ قال له ما تحكي لي حتى شيء، غدوه تمشي عندك راهو ماتش. قال بت في الاوتيل والصباح زلت ما نعرف شيء على الوداد في نسخته الجديدة. وقال اشرفت، قال انا بكل تواضع، قال فوزي البنزرتي ايجوا شوفوا بعينيكم محبة المغاربة ليا، ايجوا شوفوا بعينيكم قد الناس تحترمني، كي الناس تقدرني، ايجوا شوفوا قد الناس تحبني في المغرب، كيفاش انا تحبوني في هذا الظرف نتنكر لافضال والناس هذوما اللي يحبوني ويقدروني. يقول فوزي البنزرتي كان على مسؤولين النادي الافريقي اذا حاجتهم فوزي البنزرتي بالحق، انا كنت 4 شهور ولا 5 شهور مانيش ندرب، كنت موجود في مستير، كان ينجموا يتصلوا بيا وقتها بلا قيد او شرط نوافق على تدريب النادي الافريقي. يقول فوزي البنزرتي كيف كان جيت انا مدرب النادي الافريقي توا والوداد يجيني مهما كانت الاغراءات، يقول مانيش غدار ما نخليش النادي الافريقي ونمشي للوداد. يقول لك اليوم الوداد في مرحلة انتقالية ورئيس النادي ربي يفرج عليه رئيس الوداد في ضيقه. فوزي البنزرتي يقول راني راجل، وقت الغسرات وقت الازمات ما نجمش نتنكر لاصحابي.